معادنا دلوقتي مع دقيقه مع احمد الشقيري على راديو صوتكم. لو قيل لك أن الرسول صلى الله عليه وسلم سيأتي لزيارتك بعد نصف ساعة فقط في منزلك، فماذا ستغير في المنزل؟ وإيش حتغير في غرفتك؟ وإيش هي الأشياء اللي حتخفيها حياء منه صلى الله عليه وسلم؟ تصور أن الرسول صلى الله عليه وسلم حيزورك اليوم، وعيش حياتك على هذا الأساس. عيش حياتك على أساس أن الرسول صلى الله عليه وسلم معك. خلصت حلقة النهاردة، استنونا وحلقة جديدة مع دقيقة مع احمد الشقيري على راديو صوتكم.